شقق الطواعي للكراء، مطماطة القديمة، طريق 12، حكاية 200 متر على وسط البلاد على مطماطة، شقق مفروشة للكراء متاع عائلات، كراء بالليلة بالليلتين 3 أيام نهيرين. شقق مفروشة حاضرة، منظر ممتاز، الهدوء. تجو تعدوا بحذانا ايامات تتمتعوا بمنظر مطماطة. متاع عائلات فيها 3 سرة. هذه الصالة فيها التلفزة، فيها الواحد، فيها الفوتيات. هذا سي لطفي مالك المحل. هذه chambre، هذه بيت فيها زوز فرشاوة مكيفة بطبيعة الحال، فيها المكيف. هذه الخزانة والمعلاك، حاجة ممتازة. تجو تعدوا بحذانا ليلة ليلتين جمعة اللي كتب، وتتمتعوا بالمناظر الطبيعية وتتعرفوا على مطماطة. هذه التلفزيون، هذه بيت أخرى متاع عائلات متاع صغار، يبدا عندها فيها زوز فرشاوة، الخزانة، حاجة ممتازة. زوز استديوهات نفس ال façon. هذه تواليت، بيت الراحة، هذه التواليت. من تجو بحذانا المطماطة، مرحبا بكم. شقق مفروشة عند الطواعي بما يعرف السكيبيدو. نجموا تتصلوا على الرقم 96 434 640، بعد نكتبوه لكم الرقم على الواحد. هذه كوجينة، الفريجيدير عنا الماعون زادة، هاي الخزانة، هذه الغاز، هذه خزانة أخرى، هذه الطاولة متاع الفطور بطبيعة الحال. وعندنا منظر ممتاز ممتاز جدا، تنجموا تتمتعوا بجمال مطماطة، وفي نفس الوقت تلقوا الشقة مش كيما الوتلة على راحتكم. مرحبا بكم، حتى الأسعار في المتناول يعني. ما شاء الله الوسع والنظافة. هنا عندنا بلكونة ما شاء الله. شوفوا جمال مطماطة. وتبعدوا على كل صخب وكل حس وكل روايح متاع المدينة، وتجوا تعدوا بحذانا نهارات هنا كافي مطماطة. مناظر جميلة وجميلة جدا ما شاء الله. كما قلت لكم فما مجهزة بالمكيف، سخان الماء، كل شيء مصلي عني بيها وموجود، الاثاث، وزوز استديوهات نفس ال façon، نفس الاثاث، نفس البيوت والسره والكوجينه، غير شنو مكريه الاخرى، سامحوني ما نجمش نصورها لكم، مكريه. ومرحبا بكم كما قلنا الاتصال بسي لطفي الطواعي، نزيدوا نحطوا لكم الرقم بعتالي من فوق. ومرحبا بكم. ما تتكرا بالكل maison d'hôte، بالجمعة، بالنهار، بالنهارين، بالليلة، بالليلتين، عريس وعروسة مثلا باش يجوا يعدوا ليلة ليلتين أسبوع هنا، عائلة passager باش يجوا في مهرجان، باش يجوا يزوروا مطماطة، يتعرفوا على مطماطة، يلقوا وين يباتوا، وينهم خير لهم من الوتلة ومن الحس والهرج، وكل شيء موجود كما قلت لكم. اللهم صل على النبي. ومرحبا بكم الناس الكل. زوز استديوهات مؤثثة مفروشة. ها طريق تمزرت مطماطة، طريق 12، طريق تمزرت، ما ثماش حتى جيران برشا، ما ثماش حس ولا هرج. طريق تمزرت عندنا سطح زادة، اللي حب يطلع الفوق للسطح هاي vue ممتازة. هاتو نعملوا لكم فيديو واحدة كما قلت لكم. طريق 12 مطماطة، هذا طريق 12، حكاية 150 متر على وسط البلاد. استديوهات الطواعي مرحبا بكم. طريق 12، طريق تمزرت مطماطة. و vue ممتازة وممتازة جدا. شقق الطواعي مرحبا بالجميع.